الصحة النفسية جزء أساسي لا يتجزأ من الصحة العامة للإنسان، وهي تتجاوز ربما مفهوم انعدام الاضطرابات أو حالات العجز النفسية. للأسف أبرز العوائق اللي تواجه الناس اللي عندهم أمراض نفسية هي نظرة المجتمع في الجزائر وفي العالم كذلك، حيث ينظر إلى حالته على أنها جنون. لكن ربما الجنون هي راح نشوفوا مع أخصائيين، ربما الجنون هي ربما سي لو ديرني ستاد تاع الأمراض العقلية. وذلك يعود لأزمة وعي كبيرة في المجتمع الجزائري، حتى أن البعض يشوفوا انه ما كاش علاج نفس. كاين اللي يروح ربما للرقيه الشرعيه، كاين اللي ما يعترفش انه كل الاضطرابات النفسيه يعني ما يشوفش انها عندها علاج عند اخصائيين. حتى انه كاين ناس تقول انه غالبيه المستشفيات في الجزائر لا تضع اشارات عن قسم الطب العقلي والنفسي، وذلك حرصا على عدم احراج المضطرب. الامر ربما هذا الشيء يعطي يعني صوره واضحه عن واقع الاضطرابات النفسيه في الجزائر، اللي ما زالت تعتبر يعني عيب أو تابو، يعني بالعامية ما زال عيب في 2021 عيب أنه الناس تصرح بأنها عندها أمراض نفسية، عندها اضطرابات نفسية وعقلية. نذكر أنه رئيس الهيئة الوطنية لترقية الصحة وتطوير البحث بروفيسور مصطفى خياطي كان دار تصريح للصحافة في شهر سبتمبر الماضي، وأكد أنه كل جزائري واحد من بين 5 أشخاص يحتاج إلى تكفل من طرف أخصائي في الصحة النفسية والعقلية. ووفقا لموقع الاتحاد العالمي للصحة العقلية قال أنه في عام 2020 لهذا الموقع سلط الضوء على عدم المساواة واحترام حقوق الإنسان في العديد من البلدان، يعني ربطها بموضوع الصحة العقلية، ويقول أنه هو عالم غير متكافئ ضروريا. راح يكون هذا موضوع اليوم لما راناش ساكتين عن الصحة العقلية. وشنو هي نظرتكم للاضطرابات النفسية والعقلية؟ هل اسكو يعني اون بريز ان شارج في الجزائر حقيقية للأمراض النفسية والعقلية؟ هل كاين يعني عمل توعوي وتحسيسي كافي من طرف الإعلام؟ اسكو راكم تشوفوا أنه هذا الموضوع يطرقوا ليه وسائل الإعلام كفاية باش يعني الناس يعني يكون وعي في المجتمع عن الاضطرابات النفسية وخطورة بعض الاضطرابات النفسية والأمراض العقلية اللي تؤدي انتحار، تؤدي إلى العزلة الاجتماعية، تؤدي إلى الجنون كما تقولون، كما يعني يقال بالعامية. نذكر أنه منظمة الصحة العالمية كشفت في تقرير نشرته في 13 سبتمبر 2021 عن أحدث الأرقام في عالم الصحة النفسية والعقلية، وقالت أنه كاين 280 مليون شخص، يعني 3.8% من السكان العالم يعانون من الاكتئاب. تقديرات تشير إلى 5.5% من البالغين يعانون من الاكتئاب. رانا نهضروا على العالم. كل طفل من 5 أطفال أو مراهقين في العالم يعاني من اضطراب عقلي. أرقام مخيفة. النساء تصاب بالاكتئاب أكثر من الرجال، وقد يؤدي الاكتئاب في أسوأ حالته إلى الانتحار، حيث ينتحر سنويا أكثر من 700 ألف شخص. والاضطرابات النفسية والعصبية تشكل 10% من العبء العالمي للمرض، و30% من عبء الأمراض غير المميتة. ورغم وجود يعني علاجات فعالة للاضطرابات النفسية، لكن أكثر من 75% من الأشخاص في البلدان المنخفضة والمتوسطة الدخل ما يتلقاوش يعني العلاج. وكاين 792 مليون يعيشون مع اضطراب في الصحة العقلية، وفقا لدراسات أجريت في عام 2017 نشرها موقع Our World in Data. راح يكون معنا أول مشارك في عدد اليوم أخصائي في الأمراض العقلية. ألو، مرحبا بك. سلام دكتور زهير أيت قاسي، طبيب مختص في الأمراض العقلية. السلام عليكم. مرحبا بك في مراج ساكتين. نشكرك بزاف انك قبلت المشاركه معنا وتنور لنا الراي العام حول هذا الامراض. قبل ما نبداو ربما ندخلوا في الجزائر وحالات الجزائر، شنو هو الفرق بين المرض النفسي والمرض العقلي يا دكتور؟ سؤال وجيه استاذ. هذا بسم الله الرحمن الرحيم والصلاه والسلام على اشرف المرسلين. فيما يخص اللي رانا نقولوا احنا مرض نفسي ومرض عقلي، هو في الاصل يعني كونتينيوم، كاين تسلسل وكاين ترابط. الانسان ما نقدروش نقولوا نفصلوا النفس ديالو
على ما هو العقل ديالو، الروح عن الجسد. نعم. الكلمتين هذوما يناديو الامور تشابه واش راني نقول من باب الروح والجسد، الا انه في ارض الواقع عندنا اختصاصان يلتهوا بهذه الامران اللي هما الطب النفساني البسيكولوج، والطب الامراض العقليه اللي هي لا بسيكياتري. يعني اذا نشوفوا برك التخصصات نقولوا بلي كاين فرق واسع طبعا. الا انه ما كاش منها نخدموا هذا مع هذا يكمل هذا. وفي حقيقه الامر حنا دينا على عبئنا الامراض بين قوسين الثقيله اللي تتطلب علاج كيميائي وغيره، والاطباء النفسانيين داو الامراض داو المرضى اللي يسون اكسيسيبل على بارول، يعني ياثر فيهم الحوار، ويأثر فيهم ما نقدروا نشرحوا لهم، ويأثر فيهم كل العلاقات الاجتماعية. نعم. نوعا ما جات هذه التفرقة هكذا، إلا أنه في عملنا اليومي نصيبوا باللي عند الانفصام الشخصية نسحقوا البسيكولوج بور دي تيست وبور دو لا بسيكوثيرابي، اللي هي كي نقول لك انفصام شخصيه هي قمه الهرم. وفلا فلا سي لا سكيزوفريني دكتور. نعم، لا سكيزوفريني هي انفصام سي شخصيه. بيان سا. وعلاش قلت انها في قمه الهرم؟ باسكو سي لو دور دو لا بسيكياتري، سي لي بلو غروس ديفيكولتي اللي عندنا. هذا هو اصعب مرضى اللي نقدروا نتلاقاوهم حنايا من باب الاجتماعيات، من باب المعالجه، ومن باب ثاني كي قلت لك الاجتماعيات نعاود نولي تقبل العائله. نعم. هذا حتى انه المريض ربما ما يتقبلش انه عنده انفصام شخصيه. لا شوفي، الانفصام الشخصيه ما يجيش هكذاك برك. اذا جاء الانسان راح يكون عنده اعتقادات حنا نقولوا عليها خاطئه من وجهه نظرنا، اما هو في حالته راه عنده تمام التأكد من وجودها. كانت إما أوهام، كانت إما أصوات يسمعها، كانت إما صور يشوفها، وهذا كله يجي في وكب كبير من رعب، من إحساسات غريبة راهو يعيشها عمره ولا عاشها، في وسط اضطرابات كبيرة تخلي فيه قلقة كبيرة اللي تخلي الناس ما تفهمش، ومعظمها يجيونا بكلمه واحده يقول لك لا لا وليدي ماشي هكذا، وليدي مربي. باسكو دو جور او لوندومان يعني يشوف بلي كاين اختلاف في لو كومبورتمون، سي سا. قلت لك يمكن تكون عندي بروتال كيما راكي تقولي دو جور او لوندومان كيما، وهذوك اللي يجيونا افيك ان دي بروتال نقولوا بلي عندهم ان بون برونوستيك. ماشي ما هذوك هما اللي يخلعونا في المعالجه تاعهم، اللي يبداه ضربه واحده. نوعا ما في المعالجه وفي المعامله تاعنا معاهم، وفيما هو مذكور في الاحصائيات يتجاوبوا مع المعالجه بسرعه تعجب. اللي صعب علينا هذوك اللي دخلوا في لاسكيزوفريني غير بالعقل ابا بغي. هذوك اللي دخلوا بالعقل نهار اللي يجيبوهم لك عارفين باللي عندهم ديجا مسار تاع سنه ولا سنتين موراهم. والناس كانوا صابرين على هذه جات هذيك القطره اللي فيضت الكاس باش جابوهم. داكوغ. دائما تقول لي دكتور، دائما تقول لي جابوهم وكأنه ربما في الجزائر بما انك انت تعمل في الجزائر جابوهم دائما يعني في الامراض العقليه الصعبه كما لا سكيزوفريني دائما العائله ولا لونتوراج تاع الشخص هو اللي ربما يبوس لا بيرسون على فوار ان بسيكياتر ان سبيسياليست اون فادير. وعلاش كاين وعلاش ربما اسكو هذا انه المريض ما يتقبلش وما يفيقش انه عنده اضطرابات في السلوك، ولا ربما ما يتقبلش فكره انه يروح عند ان بسيكياتر؟ لانه في بعض الحالات نشوفوا انه المريض ربما يسبوز دي كيسيون، نقول بالك اسكو راني نتخيل، اسكو جو سوي مالاد، ولا اسكو سكي سباس اوتور دو مو اي فري اي ريال. شوفي، احنا كي نقولوا يجيبوهم الناس يعني فاميليا ولا اقارب ولا حتى شرطه في حالات. نعم. هذا الشيء ما يتنافاش مع الفكره في العالم.
هذا ما يتنافاش مع الشيء اللي يشوفوه في العالم والشيء اللي نعرفوه في البسيكياتري. يعني كونت اون بارل دو سكيزوفريني اللي هضرنا على انفصام الشخصيه. انفصام الشخصيه فيها الاعتقاد التام، يعني المريض تعيا يتفهمي له. وشفنا مرضى كي نحكي كون جو كاريكاتوري كي نكمل المرض زعما تيكون مثل لك بما هو مشهور. كي يجيك واحد ويقول لك انا رسول، كي يجيك واحد ويقول لك الجواسيس راهم يتبعوني، كي يجي عن بالك راح يفكر باش يجي عند الطبيب يقولها له. ليه خلاص هو اعتقد هذاك الشيء، ليه اعتقد باللي راهم سحروه، ليه يعتقد باللي فلان راهو شاريها له وراهو يروح عند الراقي وراهو يسحر له. ما تدخلوش في راسه. لازم نفهموا حاجه بلي لا بسيكياتري كلها واش نقراو فيها في باب المرض يوجد عند الانسان العادي، يوجد عند الانسان العادي، الا انه الانسان العادي يقدر ينتقد الافكار اللي تجيه. كلنا تخطر ببالنا مثلا الانسان اللي راه مزوج انه مرته يتخدعوا، مثلا انه ما على باليش انايا الشرطه راه يتعس فيه. On est tous fous quelque part, c'est ça Zohair Aïtraïssi? On est tous fous quelque part. لي زيدي الافكار تاعنا اللي تجينا هي الافكار اللي نصيبوها عند المهبول. ما كاش فيها غرابه. ما كاش قليل اللي يجيك فكره غريبه. وعموما كل المرضى يفون ديليغي سيل ديليغي. لا قعدنا ندورو في لو ديليغ وراكي تشوفي بلي بعدنا على النفسي ورانا حقيقه في العقل القوي. تو لي مالاد كي فون ديليغي، كل المرضى اللي رايحين يجيو بافكار كيما اللي رايحين يدخلوا في مرض كبير كيما انفصام الشخصيه، رايحين يجيو بافكار ممكن الانسان يتقبلها. حتى ولو كان انسان يجي ويقول لك داروا لي لابوس في الحمي وراهم يتبعوني بالساتيليت. نعم كاين ناس عندهم هذا الاعتقاد، وكاين ناس من العلماء وهذا الناس اللي يجيوك بحكايه على لابوس تصيب بهم ناس مثقفين وماشي من والي اللي يقدر يجيب افكار كيما هذه. تصيب به صح عنده مستوى. كاين مام دو فغي فيزيسيان، دو فغي ماتيماتيسيان، دو فغي جامعيين اللي يجيوك بافكار بلوز ايفولوي متقدمه ومتطوره في البنيه تاعها وفي الشرح تاعو كيفاش يحاول يلحقه لك على غيره. داكور اون نو ديليغ كو سور سو كو لون كوني ريالمون. داكور يعني لو كان ما كانش عندنا ثقافه الرقيه، ذكرتي الرقيه مقبله، لو كان ما كانش عندنا ثقافه الرقيه وما كناش مسلمين من صغرنا، ما يأثرش عليه ربما الراقي لو راح يشوفه ولا يقرا له الفاتحه ولا يقرا له سوره البقره. وعلاش راح يتخبط له؟ وعلاش رايح؟ وعلاش هذوك اللي يروحوا للكنيسه ويقراو ويشوفوا الصليب علاش ما يتخبطوش عندهم ويتقيا وداروا بهم الفلا؟ صحيح انه رانا ربما كلكو بار رانا مبرمجين انه ياثر فينا يعني كل القران والرقيه لانه تبرمجنا وكبرنا على هذه الثقافه. ونزيد لك وما دام ياثر فيه بعيدا عن الاعجاز، نقول لك ما دام ياثر فيه رؤيه الامام والهبه تاع القران وكذا، نقولوا بلي ولله الحمد ما راناش في لافغي بسيكياتري اللي عندنا ابتعاد كل البعد عن الواقع. نعم هذوك المرضى اللي يفعل فيهم الفعل الحسن الرقيه والمجلس هذاك باذن الله تعالى اذا صح يتحسنوا وكذا اون بارل ذاك الوقت دو تروبل كيما كان يهضر فرويد في وقته، دو تروبل نيفروتيك. يعني هاد الناس هادوما مازال ما دخلوش في لي فغي بسيكوز اللي هو بون فرويد في وقته كان يفصل زعما تيك لا نيفروز هي كل ما هو في بنية النفس دون المساس الى كل ما هو شعور بالواقع الحقيقي. يعني عندك آلية في ذاتك راكي تحسي بها باللي كاين خلل، بصح شنو مازال مرتبطه بالواقع. لي بسيكوز كاين خلل بصح خلاص راكي بعدتي كل البعد عن الواقع المعاش. حتى الرقيه ما تفيدش فيهم.
هادوك نصيبوهم باللي يقول لك ديناهم للرقيه ونسقسيهم زعما نفعاتو، يقول لك ما نفعاتوش، لا ولا ساعه سويعه هذا ما كان. داكوغ. قل لي دكتور زهيرة قيسي، شنو هي الناس اللي هما اكثر عرضه للامراض النفسيه والعقليه؟ انا وانت. صافي دير انا وانت. راك تخوفي يا دكتور زهيرة قيسي. لا سي Je devrais prendre rendez-vous après l'émission, c'est ça? عادي والله. شوفي ما يعرف نعمة العقل غير اللي شاف فاقدها. صحيح صحيح. كون جو دي سا راني نقول باللي لا انا لا انت لا غيري ما رانا مانعين، كيما ما رانا مانعين من السرطان، كيما ما رانا مانعين من ارتفاع الضغط الدموي، كيما ما رانا مانعين من والو، وحنا ما فينا والو. اللي شاف روحه باللي عنده امكانيات عقليه قويه اللي تخليه كذا ما يعرفش المرض، ما يعرفش المرض واش دار في الناس، كيفاش مع طول الميل يتلاشى كل ما هو منطق. اللي كان يفهم كي تهضري معاه، حنا دوكا رانا في تبادل افكار، رانا في الحوار هذا، كي تسقسيني راني نجاوب ونسمع منك، تعاودي تكلميني، وهذوما كلهم اضافات. يلحق وقت وين كي كاين هذاك الانفصام، يعني خلاص جبد عن ارض الواقع، يولي ما يدي والو من المجتمع، يولي ما يدي والو من الكلام اللي راح تقوليه له. كل الاحاسيس تاعو يعني تولي ربما ما تتفاعلش مع لو موند كي لونتور. تو افي سا. باسكو تخيلي دوكا انا واش نمد لهم مثال للناس كيقول لك وعلاش ماهوش يكونسونطري معايا، وعلاش حنا عندنا اون بروميير ليو داير سي لان واحد من اعراض الاهم في انفصام الشخصيه. لو بروميير سين دو كورت شنيدر هذا كيقول لك فيه انه الانسان اللي عنده انفصام شخصيه يسمع حوار تاع ناس في راسه، يسمع حوار تاع ناس داخل راسه، وكأنه يسمع 3 4 راهم يقصروا بيناتهم داخل راسه. يعني نعاود لك في الكلمة، تخيلي كيفاش تقدري تهضري مع إنسان راهو عنده حوار داخل راسه ويسمع فيها ويصمت فيها. واش راح نقدر نهضر معاه؟ صحيح. دكتور زهيرة قاسي، ربما انت راك تقول انه كل واحد يعني يقدر يكون عرضة للامراض العقليه، بصح كاين بزاف عادات ربما تسبب عادات، ربما اشياء نعيشوها اما في الطفوله دي تروماتيزم، ولا تتسبب ربما يعني تتسبب في باضطرابات عقليه. اون بارل اوسي دو مانك دو سوميل، لو ستريس كوتيديان. وشنو هي ربما انت كطبيب وشنو هي العادات اللي ربما لازم نتجنبوها باش نحافظوا على صحتنا النفسيه والعقليه؟ الجسم السليم، العقل السليم في الجسم السليم. سي فري. اذا حبسنا في هذه تكفينا. سي فري. يعني دوكا الانسان ما يلزمش يفصل العقل تاعو من باقي الجسم ديالو. ما نقدرش انا نحكي لك على انسان مثالي. عندنا مجتمع رانا عايشين فيه ضوابط، حبها اللي حبها، كرهها اللي كرهها، وما حملهاش اللي شافها باللي ثقيله عليه، محتم عليه يعيش بها الى اجل ما يلحق. ربما كاش نهار يترتق كما نقولوا احنا بالعاميه، لا فري كي نقولوا ضوابط دينيه. كاين منا العصاة ربي يهديهم وربي يهدينا معاهم، مثلا ما اقتنعش بهذه راهو يديرها، الا انه ما زال عنده راسخ هذوك المبادئ اللي بدا بهم. ما زال كاين الناس يشربوا شراب يقولوا بسم الله. هذا في وجهة نظرنا راح يخلي باللي هذاك الشراب اللي راهو يشرب فيه، ولو انه في الظاهر راهو قابلو وراهو راضي باللي راهو يديرو، الا انه مادام داخليا عنده راهو في صراع. نعم، في الداخل راهو في صراع بينه وبين نفسه. راهو في صراع. الصراعات هادوما بين واش راني حاب ندير، واش كاين كواقع،
واش كاين ك سيطرة اجتماعية ودينية، كلها هادوما حنا رانا عايشين بهم. حنا رانا عايشين بهم وعارفين باللي اذا هضرنا على الدين واحد ما راهم كملوا، اذا هضرنا على العادات تاع جدودنا واحد ما راهو دايرهم. حتى انه كاين خلط كبير ربما بين الدين والعادات. كاين ناس ربما تشوف الدين على انها عادات والعكس، وكاين اللي يشوفوا العادات على انها دين. هذا سانوت سوجي ما ندخلوش فيه دكتور. هذاك مشكله واحده اخرى، هذيك تفريها الا الفقيه. صحيح صحيح. فهمتيني؟ صحيح. الا انه راني نقول لك هذوما كلهم يمدوا صوره نمطيه صحيح للانسان كيفاش لازم يكون. انت هضرتي لي على الرقاد كذا، هذه ثاني تقدري تدخليها دون تو سكي سوسيال، اجتماعيا عارفين بلا ما نهضروا على واش قالوا لنا الطباء، عارفين باللي لازم لنا 8 سوايع رقاد، والكبير ما كان لاش 8 يبداو ينقصوا، والصغير لازم له اكثر من 8. هادوما خلاص دخلوا لنا في العادات الاجتماعيه ولله الحمد. كاين دي نوسيون ميديكال هكذا جازوا خلاص، جازوا دون لا سوسيابيليتي سي بون، ولات متفق عليها اجتماعيا. انت ذكرتي لي حاجه كيما هذه بومو. صحيح. حبيت نقول لك باللي كاين ضوابط، وكانه كلنا رايحين نقعدوا في الطابله ونتفقوا عليها وخلاص انعام كذا، بصح غير نخرجوا من الطابله. انا الاولاني مانيش حنطبقهم. صحيح صحيح. وهذا عدم تطبيق الصوره النمطيه رايح يخلي دائما كاين صراعات داخليه. رايح ندير هذيك الحاجه الا انه كي نديرها عارف بلي راني مخطي، عارف بلي راني غلط، عارف بلي يا هل ترى رايح نكمل نقاوم، ولا يا هل ترى رايح نتسقم، يا هل ترى هذوما كلهم رانا عايشين بهم. صحيح. مادامهم كاينين الفقيه رايح يقول لك كلام، رايح يقول لك مادامهم كاينين احمد ربي. باسكو اللي دار الحاجه اللي ماشي مليحه وما تسببت له بحتى ندمان وحتى هذاك il a une conscience quelque part. سي سا راكي سميتيها، راني ندور حولها وانت راكي سميتيها. هذا هو ربما دور الصحف في بعض الاحيان. زهير ايت قاسي، ننهيو ربما قبل ما ننهيو اتصال اليوم، كانت يعني محادثه شيقه. وشنو هي الامراض العقليه الاكثر شيوعا في الجزائر؟ ربما انت اللي عرفتها وشفت بلي انها شائعه بزاف في الجزائر. شوفي اوتون كو بسيكياتر كيما كنت تحكي على يا هل ترى الناس راهم يجيونا وكذا، نقول لك بلي عندنا اذا حبينا نقولوا علاش ما مشي يجيو بزاف لينا، خاوتنا لي زيكونوميست رايحين يقول لك بلي العرض هو اللي يخلق الطلب. يا هل ترى عرضنا رواحتنا بما فيه كفايه وعرضنا العلم ديالنا بما فيه كفايه؟ نقول لك حتما لا. عدد الاخصائيين في الامراض العقليه ولا عدد الاخصائيين في الامراض النفسيه حاليا في الجزائر مازال ما يكفيش باش يغطي الحاجيات وباش يخلق هذاك الطالب الحقيقي. اليوم في لي كونسلطاسيون تاعنا تاع بسيكياتري، اما كنا في البيبليك ولا كنا في البريفي، عمروها لنا غير لي سكيزوفرين، شويه لي ديبريسيف، لا سكيزوفريني والاكتئاب، دونك انفصام الشخصيه والاكتئاب. بهادوما برك عندنا دي كونسلطاسيون كي سون رومبلي معمرين. داكور. يعني قادرين نزيدو نخدموا حاجه واحده اخرى، قادرين نزيدو نخدموا حاجات اللي نوعا ما في السلم هذاك، في الهرم هذاك اقل خطوره، ولكن يطلبوا منا العمل. وشنو هذوك يطلبوا منا وقت وجهد اكثر. ما راناش لاحقين باش نخدموهم حقيقه. نعم. وخاوتنا لي بسيكولوج في عود ما يخدموا معانا في كتافنا، باسكو حنا نسحقوهم بزاف في لي تيست بسيكوميتريك. Donc c'est eux qui détectent les premiers signes de troubles mentaux peut-être, non? sont détectés. كاين دي تيست بسيكوميتريك نقولوا لهم هما ce sont des échelles d'évaluation. يعني يروح عنده يملأ معاه واحد الاستجواب هكذايا، والاستجواب ماشي من ولا اللي يقدر يسقسي ويفهم واش راهو يسقسي ويفهم واش راهو يجاوب المعني وكلش، الا انه يحاولوا يبسطوهم قدر المستطاع. ولكن ان احنا نبقاو نقولوا بلي لازم يكون انسان تقني باش يعمرهم. وكي يعمر لي يعطيني نسبه، يعطيني اون نوت
على المريض في الوقت الحالي. نعم. ولا نوت هذيك راح تدلنا على تطور المريض. حاليا لي بسيكولوج تاعنا تعمروا لي كونسلطاسيون تاعهم بحاجات واحد اخرين. واذا نهضروا على لو تيران واش رانا نخدموا اليوم لي بسيكولوج في بحر وحنا رانا في بحر واحد اخر. للاسف زهير ايت قاسي يعطيك الصحه على هذه المشاركه. للاسف وقت الاتصال محدود ورانا طولنا كثير في هذا الاتصال لانه كانت معلومات مهمه. شكرا جزيلا، الى اللقاء. الله يجازيك. الله يجزيك. يجزيك. مرحبا بكم. الى اللقاء. ما زلنا دائما في ما راناش ساكتين. موضوع اليوم موضوع الاضطرابات والأمراض العقلية والنفسية. كانت معلومات يعني مهمة عرفناها من عند الأخصائي. اتصلوا بنا انتم عطونا شنو هي الصورة النمطية ربما اللي تشوفوها إلا كنتم معنيون بالأمر. قولوا لنا عندكم فرد من أفراد العائلة ربما عنده يعني كان عنده اضطرابات نفسية وعقلية. قولوا لنا ما هو واقع يعني العلاج في الجزائر. هل هذا المرض وهذه الاضطرابات يعني عندها أهمية لازمة في الجزائر ولا لا؟ في 2021 كيف وشنو هي نظرتنا لهذه الأمراض؟ عودة مجددا على 077 77 66 98. ما راناش ساكتين بلاجو، ما راناش ساكتين لراديو ام. معنا هذه المرة الو اخصائي في الانثروبولوجيا الاجتماعية. الو. وي الخير عليكم. مساء الخير. بونجور عادل. Comment ça va? Bonjour Amira. Ça va très bien, merci. Alors, est-ce que la situation socio-économique d'un pays peut impacter la santé mentale? Si on parle de l'Algérie, donc je citerai quelques événements comme la crise de l'oxygène médical lors de la troisième vague, les pertes massives d'emplois, la cherté de la vie, les incendies ravageurs de l'été. Est-ce que ce sont des épreuves qui peuvent impacter ou affecter la santé mentale des Algériens? Évidemment que du point de vue sociologique ou anthropologique, plus la situation d'un pays se dégrade, plus les individus ils sont plutôt exposés, davantage exposés à ces problématiques de la maladie mentale. Oui. Et effectivement, le contexte c'est-à-dire le Covid, l'enfermement, le confinement, le couvre-feu, c'était des facteurs aggravants, déjà des facteurs sociaux qui existaient déjà. Et donc, évidemment que la période Hadi, elle est extrêmement difficile à titre individuel et collectif. Pardon. Et لو كان نعاودو نذكروا شويه الماضي تاع الجزائريين، العشريه السوداء. اسكو لحد الان ربما برينا من العشريه السوداء علي؟ قلت عادل au début, je m'excuse غلط، قلت عادل سي علي بوشركه. Pardon. C'est ça, il n'y a pas de souci. Je dirais que l'histoire تاعنا كاين بزاف من les facteurs, ce qu'on appelle les déterminants sociaux de la maladie mentale. وهادو les déterminants sociaux, ils existent en fait historiquement, c'est-à-dire si on regarde, il y a des facteurs politiques, كاين des facteurs économiques, كاين des facteurs aussi au niveau de l'éducation, de l'accès à la culture et l'environnement aussi géographique. On le sait depuis Aristote en tout cas que l'individu est un produit social, est un être social, donc كائن اجتماعي الفرد. وعلى هذيك البيئة الاجتماعية تاعو يعني عندها يعني une relation directe avec l'épanouissement تاعو. Je donne un simple exemple. احنا في الجزائر comme on vit dans ce qu'on appelle في الدومين هذا تاع les sciences sociales la crise de la modernité, c'est-à-dire que عندنا deux modèles qui se superposent sur la société algérienne politiquement, socialement et traditionnellement, c'est entre la société traditionnelle et la société moderne. À aucun moment on a pris finalement un virage assez net, soit conforter les organisations sociales التنظيمات الاجتماعية التقليدية qui commençaient à s'effondrer davantage, mais aussi هادو التنظيمات الاجتماعية الجديدة comme l'idée de la société civile, comme les institutions publiques et tout ça, n'ont pas vraiment rempli le rôle, c'est-à-dire non seulement d'être un interlocuteur obligatoire des citoyens, mais aussi d'être ancré dans les mentalités.
Le chevauchement bien les structures fait que les individus ils vivent une réalité politique, sociale, économique, on va dire qui appartient à l'État-nation moderne, indépendant, mais aussi ils gardent leur fidélité et l'ancrage profond des organisations traditionnelles. On pense à la tribu, à la région, on pense aussi au système traditionnel en termes de coutumes, et donc ça crée en fait une forme de déstabilisation, ce qu'on appelle le processus de socialisation, où il y a des valeurs inculquées qui sont contradictoires entre ce qui existe, la réalité du 21e siècle, et ce qui est hérité de nos parents. Deuxième chose aussi qui peut être un facteur déstabilisant pour les individus, c'est aussi la transition que les pouvoirs publics n'ont pas pris en charge. C'est-à-dire, l'effondrement de la famille communautaire élargie, puisque l'Afrique du Nord, on appartient à ce système familial, famille communautaire élargie, c'est-à-dire, oui, les grands-parents, les parents, les enfants, voire leurs petits-enfants existent en fait dans la même famille, ils se gèrent tous ensemble et tout ça. Cette organisation Hadi commence à se fissurer, sauf que les débouchés pour aller vers une famille nucléaire, on va dire à l'occidental un peu, oui, la cellule familiale, elle est constituée du papa, de la maman et de ses enfants, elle est finalement obstruée et bloquée par le processus parce que maquinche logement, parce que le communautaire ne permet pas aussi aux familles algériennes de pouvoir finalement se payer des logements pour vivre un petit peu loin de cette famille communautaire avec son rigorisme, ses valeurs morales assez fortes. Et donc finalement, l'individu qui a la liberté, il n'a pas les moyens de sa politique. Donc là, c'est un facteur économique. Et finalement, toute cette dialectique historique bien la société, il est encore plus radicalisé avec l'arrivée de la mondialisation, les années 80, l'infitah avec l'iqtisadi après la fin du parti unique, a fait que aussi de l'autre côté, finalement, les produits culturels de la mondialisation, c'est-à-dire la télévision, c'est-à-dire le téléphone, les ordinateurs, les smartphones, aujourd'hui les réseaux sociaux, ont changé fondamentalement la réalité des individus, la réalité des individus et des collectifs sociaux. Mais finalement, ce qui fait que politiquement, ces transformations ne sont pas officialisées. Donc, on a une société parallèle à la société officielle, qui est une société officielle et une société souterraine. La société souterraine, c'est celle des pratiques où il y a une forme d'individualité, une forme on va dire, de transgression des valeurs et tout ça, mais en cachette. Et la société officielle, qui est voulue par le régime, qui est voulue par les médias, et celle que finalement on voit dans les rues. Donc, il faut même pas parler de infisam shakhsiya au sens individuel bark. Je pense que même collectivement, on vit ces deux réalités parallèles entre le privé et le public, entre un appartement et la rue, et ces problématiques pèsent beaucoup à finalement la stabilité, on va dire psychologique, psychique des individus. دونك الواقع الاجتماعي عرفنا غراس ابو علي بوشركه انه الواقع الاجتماعي عنده علاقه يعني ربما ديريكت مع الصحه العقليه والنفسيه للمجتمع. Bien sûr, exactement. الواقع الاجتماعي تاعنا c'est que il y a des facteurs qui m'encolent l'accès aux services publics par exemple, qui m'a la santé, et ben ça c'est un facteur extrêmement important. La qualité des soins, voilà, la qualité des soins et surtout la possibilité qu'il puisse exister aussi des installations au niveau de la santé de proximité. Ça veut dire il faut qu'il se déplace notamment dans les hauts plateaux au sud algérien, il va faire des centaines de kilomètres pour aller consulter. Et c'est une opération qui va lui prendre la journée sans avoir la garantie d'être soigné finalement à la fin. Donc ça, c'est un problème. Qu'il y a aussi l'accès à la culture qui est inégal entre la capitale, les grandes villes et ce qu'on appelle la ruralité. C'est-à-dire les installations culturelles où l'individu il peut s'exprimer, il peut sentir un peu, voir des spectacles, voir du théâtre, voir des propositions culturelles. Ça aussi, ça aide. Et quand en l'absence de ça, de ces installations culturelles, l'individu se recroqueville finalement, où il est conditionné à la télévision et à l'ambiance familiale, puisqu'il n'y a pas de débouchés culturels qui lui permettent de passer des bons moments. Il y a aussi finalement les réseaux de soutien social. On voit qu'il y a une faiblesse, les tissus associatifs qui prend en charge
ces problématiques de la santé mentale, l'équilibre psychologique et social des individus. Il y a aussi les conditions du travail, qui sont aussi l'emploi, c'est-à-dire la question du chômage est une souffrance sociale. واحد اللي راه في الchômage, il ne peut pas subvenir à ses besoins وعايش avec une forme de dévaluation de son statut parce que على بالك في la famille algérienne واحد هكا كبير et quelqu'un qui travaille pas, généralement, il est mal vu finalement, on lui dit que c'est un bras cassé et tout ça. L'individu encaisse ça. Il voit que son statut finalement au sein de sa famille se dégrade à mesure que finalement il perd cette capacité à subvenir aux besoins de sa famille, de se payer un statut économique qui lui permettrait de garder ce statut symbolique d'être finalement un maillon fort au sein de la famille, au lieu qu'il soit un maillon faible la famille. Ça, c'est une condition. Ça aussi, c'est une souffrance finalement. Les conditions de travail aussi, cette instabilité au travail, c'est des contrats précaires. Voilà, c'est-à-dire les conditions تاع الخدمه واحد اللي يخدم مسكين ما عندوش شهر ولا يخدم بلا جورني il n'a pas de visibilité على الفيتور تاعو على بالوش يقدر عنده بروجي باه يتزوج باه يشري دار pour acheter un véhicule بالك ses enfants grandissent donc les besoins aussi et le fait que ces conditions de travail sont précaires conditionne aussi finalement sa santé psychologique puisqu'il n'est pas à l'aise, il est inquiet. Et on sait que le premier facteur, la dégradation des conditions de travail, surtout pour les femmes par exemple qui subissent l'harcèlement, ceux qui subissent la pression dans le milieu du travail, ça devient une source supplémentaire de pression. La pression تتحول إلى le stress il devient une anxiété, voire vers une forme d'isolement social, parce que dans les meilleurs comme on dit, quand on est mal, on n'a pas envie de voir du monde, c'est-à-dire on n'est pas à notre meilleur jour pour rencontrer du monde, donc on a tendance à développer des comportements asociaux, donc antisociaux. Finalement, l'isolement hadak, c'est finalement la dernière chaîne avant de rentrer vraiment dans des formes de maladies mentales finalement assez graves. On parle finalement de ce qui a été évoqué, les dépressions et puis toute la chaîne des maladies mentales. Ça, c'est des facteurs sociaux qui prédisposent l'individu à davantage à être exposé à ces formes graves de maladies mentales. علي بوشركة يعطيك الصحة على هذا التحليل أنت مختص في الأنثروبولوجيا الاجتماعية. إلى اللقاء. يعطيك الصحة. Merci beaucoup. يعطيك الصحة. ما زال دائما في مرة ساكتين دقائق قليلة ربما تفصلنا عن نهاية عدد اليوم. un sujet qui me passionne vraiment. donc نروحوا لفاصل موسيقي صغير ونعودوا نبقاو معنا. Malheureusement, le live a été interrompu. On a une mauvaise connexion internet. لكن vous retrouverez l'épisode entier sur notre chaîne YouTube ce soir. نستقبلوا عبد الغني من خنشلة. أهلا عبد الغني. الو السلام عليكم. سلام مرحبا بك في مرة ساكتين. واش راك يا أميرة لاباس؟ تخي بيان. وانت واش راك عبد الغني؟ الحمد لله لاباس. قل لي يا عبد الغني، صحتك النفسية والعقلية اسكو راهي مليحة ولا لا في الجزائر؟ لا صافا خلاص ماهيش مليحة. وعلاش عبد الغني؟ شكون اللي عنده صحة نفسية مليحة درك مع لو موند مودرن. صحيح باسكو فينالمون نهضروا بك غير ان اكزومبل سامبل كي نهضروا مثلا على كورونا ماشي غير لي زالجيريان لو موند اونتيي. بيان سور داو مثلا هادو درك رانا بريسك عام ونص وداخلين في عامين، الناس راهم محبوسين في ديارهم. ايماجين كيما شعور تاع واحد محبوس في الحبس اش 24 محبوس النهار كامل لازم بالبافيت، النهار كامل جو سي با لي ريستريكسيون في النهار ما تخرجيش هكا. لقى الانسان الصحه النفسيه تاعو تضر من الريجيم توتاليتير كيما هذا في لو موند اونتيي. هذا سان اكزومبل سامبل برك حاجه اللي تاثر في البشريه كامله سوا ديزون. اذا نحكيو على لي زالجيريان نزيدو حوايج اخرين. تفضل عبد الغني، في رايك عبد الغني في رايك انت اسكو مازال عندنا هاد الصوره النمطيه على الامراض العقليه؟ اسكو صح مازال هي طابو عند المجتمع الجزائري؟ لانه لحد الان صغار وين يعني حتى شخص لما يروح يشوف ان بسيكولوج ولا ان بسيكياتر ما يقولش اوتور دو لوي وكانه شي عيب. في بعض الاحيان يمدوا دو فو نو. جي يو ا ديسكوتي افيك دي بسيكولوج وين تقدموا لهم ناس كانوا ناويين انهم ما يمدوش ما يصرحوش بالاسم الحقيقي تاعهم
لانه وصمه عار عليه لو كان يعرفوا يعني الناس اللي حوله ولا سا فامي يعرفوا انه عنده اضطرابات نفسيه ولا عقليه. لا دركا تهزي الناس كي تهزي النسبه صغيره خلاص الناس اللي حنا نقولوا بالعقليه تاعنا ولا نقولوا هبلوا هذو اللي بردوا لا ريزون توتالمون. هذه حاجه بصح كي تسمعي لهذا الطبيب اللي عيط لك اول واحد اللي يقول على روحه بسيكولوج ولا جو سي با ويديفيني في هذا الصحه النفسيه انه غير ناس هبلت راه تعرفي المشكل وين راه. هذا اللي راه هو بعد ان اكسبير نورمالمون يهضر على الصحه النفسيه تاع بنادم اون جينيرال باسكو الحالات تاع واحد يهبل يبردي لا ريزون هذيك حاله اكستريم خلاص. لكن عبد الغني كلمه الجنون ربما ما راهيش بيجوراتيف، ربما احنا في لي طون مودرن رجعناها يعني جنون يعني سي بيجوراتيف، لكن ربما احنا رانا مسؤولين على هاد لا كونوتاسيون اللي خلاتها كلمه جنون. انا عطيتك كان اكزومبل كاين الناس درك شفتي مع كورونا هذه كاين الناس ايزون بيردو لا ريزون و سويسيداو باسكو جيستومون تقولي مسؤولين ما نهضروش على الناس كيفاش تحكم عليهم على فان. نهضروا على لي كوز تاع هذا الهبال، لي كوز تاع الهبال هذا درك تهزي برك لا سوسيتي الجيريان في هذا الوقت اكزاكتومون رانا في وقت وين تهزي واحد عنده اون فامي تاع جو سي باس تاع 7 عباد في الدار وهو يخلص 2 ولا 3 ملايين وبارفوا ما يخدم جورناليه حتى ما عندوش المينيموم تاع الحياه. هذا لو كان تعيشي معاه شويه تقولي هذا هبل، هذا ما عندوش ريزون. صحيح هذا غير ان كوتي بركه كنهضروا على كوتي اخرين بزاف ولا واحد عنده واحد مرض ومع الظروف تاع الجزائر ما يقدرش يعيش وما يقدرش يداويه ما يقدرش كذا الناس راهي وصلت للهبال. نذكر انه مصطفى هزي لي ميليي تاع لي زالجيريان اللي يحرقوا كل نهار هذوك راه ما همش في عقولهم حتى درجه الجنون حتى نعم اسمح لي يا عبد الغني. حتى مصطفى خياطي رئيس الهيئة الوطنية لترقية الصحة وتطوير البحث كان دار في تصريح للصحافة قال أنه جزائري يعني parmi 5 Algériens يحتاج إلى تكفل من طرف أخصائي في الصحة النفسية والعقلية. ماشي نو الجزائريه يحتاج ارقام مخيفه باسكو المشاكل شتي هاد الناس اللي نهضروا عليهم نقولوا عندهم مشاكل نفسيه ولا هادو يحتاجوا حياتهم تتغير يعيشوا حياه تاع بشر باسكو في الجزائر ما راناش عايشين كالبشر. الجزائريين اللي ما يقدرش يوفر غير الحاجات تاعو الاساسيه تاع الحياه تاع الاكل ما يكفيش ولا ما يلحقش ولا ما يداويش، هذا يحتاج توفري له حياه تاع بشر ياكل مليح ويشرب مليح ويدير شهريه مليحه ونديروا له بلاد مليحه نظيفه درك يولي عبد ما تقدريش تداويه. لا كوز تروحي لا كوز علاه الالجيريان ولا نارفو ولا يقلق ولا صرالو كل هاد لي مرضي باسكو حياته عايش ان بوبال ماهيش حياه. عبد الغني واش رايك في لا بريزون شارج تاع الامراض العقليه في الجزائر؟ يعني قلت لك هذا اللي كان يهضر اول واحد سبيشاليست يهضر على الناس المهابل وهو ما على بالوش باللي لي زالجيريان كامل راهم قراب على الهبال. ماهوش الاكسبير هو لازم يكون الاكسبير يعرف باللي اول حاجه يهضر على لي كوز تاع الناس علاه وصلوا لهذه الدرجات وعلاه عايشين هذه لي بريسيون باسكو فينالمون كان تحدث يعني المشارك الاول تحدث وقال وشنو هما الاسباب حتى علي هضرته كامل سمعتها هضر غير على الناس اللي هبلت وفاتت صايب باسكو نورمالمون يهضر على الناس تسمى لي كوز تاع احنا كي نهضروا ما نقولوش واحد مهبول فايهبل نقولوا نهضروا على الصحه النفسيه سوا ديزون باسكو انا البارح عطيت كان اكزومبل سامبل. انا البارح هنا امتياج لقيت ولاد صغار ونحب نسقسي هكا سقسيتهم على الكورونا وعلى الباطيط قال لي نقلقوا منها ولاد صغار خلاص سنه رابعه مع بعض يقراوا مع بعض للاسف كل واحد يقول لك انا نقلق منها لا تقلقني انا هكا انا ما نلبسهاش انا تيوا طفل صغير مرضوه هذا مرض نفسي. المرض هذا اللي داروه على عام ونص وداخلين في عام خلينا مش كورونا ولا الفيروس هذيك سي اوتر شوز ديجا اصلا ماهيش حكايه ما تحكمي ناس تحبسيهم هكا بهذه لي ريستريكسيون من الصحه النفسيه تاع البشر سواء صغير ولا كبير تتاثر وهذه توصل لحوايج اخرين باسكو سي با نورمال ان الانسان دير عليه ضغوط من جهات كامل وتتناه على يكون عبد نورمال. صحيح قلت لك رانا لي زالجيريا ولا في العالم كامل اليوم في لو موند الناس كامل خاصه من الكورونا
ممكن تقول لي ان بي ديفلوبي الناس ما عندهمش فيها هذه بروبليم، المشاكل تاع الماديه ولا جو سي با ولا سبيطار يداوي ولا ما عندهمش. مي الكورونا هذه راي دارت وصلت الناس لدرجه تاع الجنون. صح الناس راي سوبريسيون ايماجينير ولا انكرويابل انه تمبوزي على واحد هو ولا ولده في المدرسه ولا في الخدمه نهار كامل لافابيت نهار وزيد يضغط عليهم لازم يدير الفاكسين اللي ما على بالوش وخايف منها. هادو كامل ياثروا على الصحه العقليه تاع البلاد. شكرا جزيلا عبد الغني على المشاركه. انت دائما تتصل بنا وتشارك معنا. شكرا جزيلا انك وفي اللي ما راناش ساكتين. صح. اخر نظن انه عدد واحد ولا ساعة يعني ما تكفيش باش نطرقوا ونتعمقوا في هذا الموضوع الشيق. بالنسبة لي كان شيق موضوع الصحة العقلية. كاين بزاف دي فولي كان المفروض انه نطرقوا لها. نوعدكم انه نعاودوا نولوا لهذا الموضوع ب اكثر يعني اخصائيين اكثر، ربما نطرحوا اسئلة اكثر ونتعمقوا كثير في هذا الموضوع في عدد اخر اللي ما راناش ساكتين. اسمحوا لنا على انقطاع لو لايف فيسبوك لانه كاين اضطرابات كبيره اليوم في لا كونيكسيون انترنت. دونك تلقاو كل العدد يعني في لاباج في لاشين يوتيوب تاعنا يوتيوب راديو ام. يعطيكم صحه على مشاركتكم على فو كومونتير اللي ما قدرتش نقراهم للاسف لانه كاين اضطرابات كبيره في لو لايف. دونك على بالي بلي كانت تعليقات كثيره. على شكرا لكل واحد حاول يتصل بنا. شكرا جزيلا اللي شاركوا معنا الاخصائيين اللي شاركوا معنا اليوم. نلقاكم في عدد جديد نفس القناه نفس الأشخاص مواضيع جديدة والآراء دائما تبقى مختلفة. إلى اللقاء.